بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد حسبي الرب من المربوبين. يا بصير يا ظهير حسبي الرب من المربوبين. يا محسن يا مجمل حسبي الرب من المربوبين. يا طهور يا شكور حسبي الرب من المربوبين. يا لطيف يا خبير حسبي الرب من المربوبين. يا تواب يا أواب حسبي الرب من المربوبين. يا كبير يا متكبر حسبي الرب من المربوبين. يا قادر يا مقتدر حسبي الرب من المربوبين. يا باعث يا وارث حسبي الرب من المربوبين. يا طالب يا غالب حسبي الرب من المربوبين. يا مفتح الأبواب حسبي الرب من المربوبين. يا منعم يا مفضل حسبي الرب من المربوبين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما عملنا في هذه السنة مما نهيتنا عنه فلم نتب منه ولم ترضه ولم تنسه، وحلمت علينا بعد قدرتك على عقوبتنا ودعوتنا إلى التوبة منه بعد جراءتنا على معصيتك، فإننا نستغفرك فاغفر لنا وما عملنا فيها مما ترضاه ووعدتنا عليه الثواب. فنسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله منا ولا تقطع رجاءنا منك يا كريم، وارزقنا أجر الصابرين مما أصابنا من هموم وبلايا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم الأول، وعلى فضلك العظيم وجودك المعول، وهذا عام جديد قد أقبل علينا، نسألك العصمة فيه من الشيطان الرجيم وأوليائه وجنوده، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربنا إليك زلفى، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله، هلال رشد وخير. اللهم إنا نسألك العافية والشفاء من كل داء ووباء، واجعل لنا من السالمين والمعافين منها، وأعد علينا لذة التحنث والاعتكاف في بيت من بيوتك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. يا أحد يا صمد حسبي الرب من المربوبين، يا بصير يا ظهير حسبي الرب من المربوبين، يا محسن يا مجمل حسبي الرب من المربوبين، يا طهور يا شكور حسبي الرب من المربوبين، يا لطيف يا خبير حسبي الرب من المربوبين، يا تواب يا أواب حسبي الرب من المربوبين، يا كبير يا متكبر حسبي الرب من المربوبين، يا قادر يا مقتدر حسبي الرب من المربوبين، يا باعث يا وارث حسبي الرب من المربوبين، يا طالب يا غالب حسبي الرب من المربوبين، يا مفتح الأبواب حسبي الرب من المربوبين،
يا منعم يا مفضل حسبي الرب من المربوبين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما عملنا في هذه السنة مما نهيتنا عنه فلم نتب منه ولم ترضه ولم تنسه، وحلمت علينا بعد قدرتك على عقوبتنا ودعوتنا إلى التوبة منه بعد جراءتنا على معصيتك، فإننا نستغفرك فاغفر لنا وما عملنا فيها مما ترضاه ووعدتنا عليه الثواب. فنسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله منا ولا تقطع رجاءنا منك يا كريم، وارزقنا أجر الصابرين مما أصابنا من هموم وبلايا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم الأول، وعلى فضلك العظيم وجودك المعول، وهذا عام جديد قد أقبل علينا، نسألك العصمة فيه من الشيطان الرجيم وأوليائه وجنوده، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربنا إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله هلال رشد وخير. اللهم إنا نسألك العافية والشفاء من كل داء ووباء.
لنا من السالمين والمعافين منها، وأعد علينا لذة التحنث والاعتكاف في بيت من بيوتك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.